شنو. حبايب، وصيتكم على شيء، وصلني شيء ثاني. هاي فنجان مال شنو؟ هاي شفتها بالموقع انه ايش خالين، طبقة جيلي وطبقة كاستر وطبقة محلبي وطبقة مكسرات. قلت جوجو تجيبيها حتى تفيكين للحبايب برمضان وتسوين هذا المنظر وتنشري. خوش خوش، وين وصلت الطلبية؟ الحمدية هي تستلم لان هي هم طلبت. خابرتني كانت تقول: جوجو، هاي قوية، انت موصية مال حجامة، شو تسوون بيه؟ قلت: شنو خيي؟ حجامة شنو؟ قلت: لا، ما موصية. كانت تصور لي واشوفهن، هاي عم صدق كانها مال حجامة. شايفات هاي يسوون حجامة بالظهر؟ يلا بالله يلا، هاي حتى خاشوقة الجاي هاي بيا حلقة اخليها. الصايم شلون يفطر؟ وين اخلي الجلي؟ وين طبقات اللي كتبت كان بالموقع، طبقات جلي ومحلبي وكاستر وشلون حالاتها وتوصلني هالقد هي الحباب انه بلاستيك. يا حظي شي خايبات والفلك الما مفلوك بالمفالك. شنو هذني؟ هذني بالكم تقول لي، اقول لك انه هي حمديه، يا وش الفقر يا حمديه. خابرت تقول، اقول لك انتم مصي على منفضه. قلت لها: شنو هاي؟ ايش بابا؟ خاف هاي مو طلبيتنا. قالت: لا، طلبيتنا. هاي عود شنو؟ عود دافيك، سمع التفيك مال جوجو. لا وشنو، انا طالبه كومي اثار ما من تزيهن ما يقول لك المكرر، لازم تقولي لهم مكرر. جايبي لي بس ذني. هاي جايبه من عتاني 6 المفروض، وهاي 6 وهاي 6. هسه خوش وصلت لي بس ذني. عود هاي شنو؟ طاسه مال شوربه. جمالك جمال مش عادي. عود هاي طاسه مال شوربه، هذا الصحن مال، وهذا هيك. عود دافي، قلت اكبر ثم اكبر ثم اصغر. عود هيك هيك، عود هيك يا الحبايب، شوفوا، عود هيك هيك. هسه لاحظ، لا خذت برجيلها ولا بسيد علي بعد. وصيت هاي، قلت حتى من نفتح بثوث ويا الحبايب شهر رمضان واسوي الفطور، عود انا مثقفه. خوش البست كان هاي المريول، اسمها مريول مو؟ هاي شلون تلبس يا جوج يا قلبي؟ اي هيك بقى، هيك قلت عود انا مثقفه، شلون لعد. خوش واقعد هنا اشتها واطبخ الشل. اي حبايب، سويت انا اليوم فطور يا الحبايب يا الحبايب يا الحبايب. خوش، لا هاي زينه قياسي، لا هاي زينه. هنا أنا اخلي الخاشوقه هنا التشفشير وامشي بيها. هاي والله كشخه، خليها ثوب مال عيد. ايش حالاتها، شو حلوه هاي. عود من اطبخ مثقفه جوجو. يلا عيني حبايب، خلصت الفطور حبايب. حبايب، بدنا نصب الشوربه هون. يلا الحمد لله على كل حال.